ازيكم؟ الناثينج فون 2 هيكون واحد من الموبايلات القويه، وتقدر تقول تقريبا انه هيكون فلاج شيب كيلر، وده شيء طبيعي جدا للشخص المؤسس للشركه دي اصلا اللي هو كارل باي، وده احد المؤسسين في شركه وان بلس اللي كانت محتكره اسم او سوق الفلاج شيب كيلر. واخر الموبايلات المحترمين لشركه وان بلس هو الوان بلس 7 برو. فخلينا نشوف اهم المميزات بتاعه الناثينج فون 2، ايه الاختلافات، ايه الجديد في الموبايل ده. هنتكلم عن الشكل والتصميم والاداء واشياء اخرى قويه جدا. فمهم جدا تنزل دلوقتي تعمل لايك وتكمل الفيديو ده للاخر عشان تعرف كل التفاصيل. أنا لا أنساك فلسطين ويشد بي البعد، أنا في أفيائك نسرين، أنا زهر الشوك أنا الورد. لحد دلوقتي في معلومات ضئيله جدا عن الشكل والتصميم الخارجي، وفي معلومات متضاربه كتيره جدا، ولكن خلينا في المعلومات اللي قد تكون هي الاقرب للمعلومات الصحيحه، واللي غالبا مش هيكون فيها اي اختلاف كبير ما بين الجيل ده والجيل اللي فات. من بعض الصور المنتشره فان الموبايل هنا هيجي بنفس التصميم تقريبا مع بعض الاختلافات البسيطه، زي اللمبه اللي بتكون في الظهر دي الموازيه لزر الباور اللي كانت بتكون نقطه دلوقتي بقت شرطه كده طويله، ودي اللي بدورها تديك اضاءه معينه عشان تعرفك ان كان الموبايل ده صامت ولا لا. وان زرار الباور الموازي لللمبه دي هيكون زرار معدل للتخصيص بشكل ما، بحيث انك لو عملت ضغطتين للموبايل ده مثلا تقدر تنتقل او تعمل حركه معينه، انك تفتح الكاميرا مثلا، او انك لو عملت 3 ضغطات انك تفتح الاله حاسبه، تفتح اي ابلكيشن او برنامج انت معده مسبقا قبل كده. من ناحيه الشاشه الاماميه فالموبايل هيجي بنفس الشاشه الاوليد 6.55 انش. الشاشه هتيجي بريزوليوشن فول اتش دي بلس، بالاضافه لدعم ال 120 هرتز من ناحيه الريفريش ريت، بالاضافه لدعم ال اتش دي ار 10 بلس. مش معروف معدل البرايتنس هنا هيكون قد ايه بالظبط. كل التسريبات المسربه للموبايل ده بتكون للظهر بس، مفيش تسريبات للشكل والشاشه الاماميه. من ناحيه الاداء فالموبايل ده هيكون ب 8 او ب 12 جيجا بايت رام. نوع رام هنا ال بي دي دي ار 5 مع 128 او 256 جيجا ذاكره تخزين داخليه، ونوع الذاكره هنا هيكون يو اف اس 3.1. الموبايل هيجي مع الاندرويد 13، وده لان الموبايل هيتم الاعلان عنه اصلا قبل ما يتم الاعلان على اندرويد 14، فطبيعي انه ما يجيش مع الاندرويد 14 يعني. مع الواجهه بتاعت الناثينج فون الناثينج او اس 1.5، بالاضافه للتشيب او المعالج القوي جدا اللي هيكون مع الموبايل ده، وهو السناب دراجون 8 جن بلس، وده معالج قوي جدا. انت هنا بتتكلم في اداء قوي جدا في الالعاب التقيله، يشغلك الالعاب زي بابجي وكول اوف ديوتي على اعلى اعدادات في الجرافيكس وفي الفريم ريت، وهتاخد تجربه مميزه وقويه جدا. بالاضافه لان السناب دراجون 8 جن 1 بلس في تحسينات من ناحيه الاداء بنسبه 20%، وفي تطويرات بنسبه 30% من ناحيه توفير عمر البطاريه عن الجيل اللي فات اللي هو السناب دراجون 8 جن 1 اول اصدار من معالجات السناب دراجون 8، وده لان المعالج ده كان بيسخن نوعا ما وكان بيستهلك البطاريه بشكل كبير جدا. فانت هنا بتاخد اداء مميز جدا في الالعاب التقيله وفي المالتي تاسكينج، وهتاخد توفير اكتر في عمر البطاريه. بالاضافه لكده وبشكل شبه قاطع تقريبا من ناحيه الكاميرات هيكون في كاميرتين بس رئيسيتين. كاميرا رئيسيه ب 50 ميجا بكسل، الكاميرا دي هتدعم الاو اي اس وهتيجي فاتح العدسه اف 1.9، بالاضافه للكاميرا الالترا وايد برضو 50 ميجا بكسل باف 2.2 ب 114 درجه، مع دعم تصوير الفيديو 4K على 30 فريم وال 1080 على 30 و60 فريم، مع دعم الاي اي اس في تصوير الفيديو. بالاضافه للكاميرا الاماميه واللي مرجح برضو انا هتحتفظ بنفس الكاميرا 16 ميجا بكسل، بالاضافه لدعم سماعات ستيريو، بالاضافه لان الموبايل مش هيجي مع منفذ 3.5 مللي، الموبايل هيجي مع بصمه مدمجه تحت الشاشه. البصمه هنا هتكون اوبتيكال مش التراسونيك طبعا، وده لان الموبايل ده زي ما قلت لكم فلاج شيب كيلر، فلازم يكون في بعض التنازلات في بعض الحاجات. بالاضافه للبلوتوث المفروض يكون 5.3 مش 5.2 زي الجيل اللي فات، والموبايل هنا هيدعم ال NFC، بالاضافه لتطوير مهم جدا جدا في الموبايل ده من ناحيه البطاريه. البطاريه هنا هتكون بسعه 5000 ملي امبير بدل 4500 ملي امبير في الجيل اللي فات، بالاضافه لشحن قوي 33 واط، بالاضافه لشحن لاسلكي بقوه 15 واط وشحن لاسلكي عكسي بقوه 5 واط. المفروض ان سعر الموبايل ده يكون $500 لنسخه ال 8 128 اللي هو حوالي 15050 جنيه مصري تقريبا. ما تنسوش تقولوا لي ارائكم تحت في الكومنتات بخصوص الموبايل ده والتسعير بتاعه، او المفروض ان هيكون التسعير بتاعه يعني اللي هو $500. ما نعرفش ان كان التسعير ده هيتغير ولا لا، ولكن من ناحيه المواصفات انا شايف ان المواصفات هتكون قويه جدا وهتصلح بعض الاخطاء المهمه في الجيل اللي فات اللي كان بينقصه المعالج القوي عشان يخليه فلاج شيب كيلر. من المتوقع ان الموبايل كمان يتم الاعلان عنه في شهر يوليو يعني في شهر 7، ما نعرفش امتى تحديدا لحد دلوقتي في شهر 7، ولكن بشكل شبه اكيد خلاص بقينا عارفين انه هيتم الاعلان بشكل رسمي في شهر 7 القادم. اكتبوا لي كل الاراء بتاعتكم تحت في الكومنتات، واشوفكم بقى الفيديو اللي جاي. سلام.